الله الذي خلق السماوات والأرض الله الذي خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى وجاء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ألا إن لله ألا إن لله ما في السماوات قالوا لا تخف خصمان ألا إن لله ما في السماوات وما في الأرض قل هل يعني ولا خلال الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء وفيت كل نفس وفيت كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون سخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى وأن الله بما تعملون قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض زدنا وفيت كل نفس وكفى الله الملكه وكان الله قويا عزيزا وانزل الذين ظاهرهم وفيت كل ما عملت وهم لا يظلمون والسميع العليم على ان الا ما في السماوات وكفى قويا عزيزا يجب المسلمين ان الله بما تعملون بصير وكفى الله خبير على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطيط العز لله جميعا والسميع العليم على ان اله من في السماوات ومن في الارض وما يتبعون وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وانزل الذين ظاهروهم ان الله بما تعملون خبير ذلك بان الله هو الحق ماء فأخرج به من الثمرات رزقا للحق ولا تشطط واهدنا وما يتبع أكثرهم إلا ظنا وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون وفيت كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون وجيء بالنبيين وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ما عملت وهو أعلم بما يفعلون ألا إن إله من السماوات وما في الأرض وما يتبع إلا ظنا ويتبع أكثرهم إلا ظنا وتدعون الله الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين وأعلم بما يفعلون زين وكان قويا عزيزا وانزل الذين ظاهروهم من اهل الكتاب وما في ذلك وما يتبعهم الا ظنا وما تبعهم الا ظنا اهدنا الى سواء السبيل ان الظن وان الظن لا يغني من الحق شيئا اهدنا الى سواء السبيل ان هذا اخي له تسعون نجاه أخرج به من الثمرات رزقا لكم.